عليكم، مرحبا بالجميع. كتتم الدرس حصص التمارين. نبداو بالتمرين الاول دابا، نرجعو ليه بعد ما بدينا بالتمرين الثاني اللي هضرنا على دو سامبل appartient pas et inclut pas. Donc maintenant غنهضرو على les puissances. غنهضرو على les puissances. دونك نديرو واحد التذكير بالنسبه لي غولاسيون لي بروبريتي برينسيبال. نبداو بلو فاسيل، هي ا لا بويسونس زيرو هي a à la puissance n à la puissance m. il عندي n à la puissance m هو البرودوي، يعني الضرب ديالهم. il عندي a à la puissance n multiple a à la puissance m على اساس يكون نفس لا باز، يعني كندير لا صوم ديال البويسونس الاس مجموع الاسين. الى عندي a à la puissance n على a à la puissance m. دونك هنا كندير الفرق ديالهم. قلنا الى عندنا لا باز ديفيرونت a b tout à la puissance n، هنا كنفرق البويسونس لحقاش ما عندهمش نفس لا باز. هنا ان هنا ا هنا بي، بقات لينا a sur b tout à la puissance n هي a à la puissance n sur b à la puissance n. يعني الى عندي لا باز مختلفين كنفرق الاس. بقات لينا وحده نسينا هنا، نديرو 1 sur a à la puissance n، يعني كيولي مقلوب وكندير موان n. هادو هما لي بروبريتي شفنا في الدرس ديال الفقره ديال البويسونس. دونك ماتنون غنجاوبو على ليكزيرسيس. نبداو ب لوبيراسيون a simplifie l'expression a. دونك غير باش نتفاهمو الاجابات في الرياضيات كل واحد الطريقه باش غيجاوب. دونك يا بليزيور تكنيك، كاين اللي غيخدم الوسط يسامبليفي ومن بعد المقام ومن بعد غيخرج الريزلت فينال. كاين اللي غيفرق a sur a au carré multiple b moins la puissance moins 3 sur b وغادي كيفرق. دونك كنقولوا بان ما كايناش شي اجابه وحيده في الماط، يا بليزيور تكنيك دو ريبونس. المهم غير اللي كنطرقوا ليه هنا هو اننا خصنا ضروري نحافظوا على التسلسل المنطقي، يعني ريزومون، يعني يكون ريبونس لوجيك. دونك نبداو ايغال، نبدا نسامبليفي في الوسط ومن بعد المقام. دونك عندي ا، نجيب هذا ا حدا هادي ملتيبل ا، مادام عندي كلشي برودوي يمكن نحيد الاقواس. بي على بويسونس موان 3 في بي على بويسونس 3 ملتيبل بي ملتيبل سي au carré a au carré b باردون نكوريجيو هادي، نجمعو اللي عندهم نفس لا باز a au carré b multiple b moins 3 multiple c au carré moins 2. باردون كاينه moins 2 هنا. دونك هنا اش غندير؟ مادام عندي البرودوي يعني غنخدم بهاد لا غولاسيون هادي. دونك غنشوف اللي عندهم نفس لا باز، يعني الا عندي نفس لا باز غنجمع هادي وغنجمع هادي بوحدها سي ما كاينش شي برودوي اخر. دونك هنا غنجمع هاد ا ونجمع الثاني هاد بي ونخلي هاد سي. دونك ايكال
على بويسونس هنا راه ان وهنا ان. دونك الى عندي على بويسونس ان بليس ان لحقاش عندي برودوي غندير لا سوم ديال البويسونس، هنا موان 3 بليس 3 بليس هاد ان. سي مكاينش نفس لاباز غنخليها 2. هنا عاوتاني a à la puissance 2 plus a à la puissance 2 multiple b 1 moins 3 plus ma moins c moins 2. Donc on simplifie. غتكون a au carré multiple 3 moins 3 تبقى لنا b à la puissance 1 هي b c au carré et là a à la puissance 4 b moins 2 c moins 2. دونك هنا غنمشي نستعمل عاوتاني هاد الغولاسيون هادي اللي عندي هنا، يعني عندي نفس لاباز، يعني نفرق. هي a à la puissance 2 moins كيولي moins 4. دونك باش نوضح اكتر، هي a à la puissance 2 sur a à la puissance 4 multiple b sur b moins 2 multiple c au carré sur c à la puissance moins 2 باش نستعمل ديك الغولاسيون اللي قلنا. دونك هي الى عندي نفس البويسونس نفس لاباز غندير لا سبستراكسيون 2 moins 4 b 1 moins 2 moins مع moins plus c au carré. إلا كان نيجاتيف كيرجع بوزيتيف، إلا كان بوزيتيف كيرجع نيجاتيف. عندي موان مع موان تولي بليس 2 هي فينالمون a moins 2 multiple b 3 multiple c 4. هاد a نيجاتيف غيرجع للمقام، غتعطيني b à la puissance 3 multiple c à la puissance 4 sur a au carré لأن نيجاتيف غيرجع للمقام. هذه هي l'opération A. ندوزو l'opération B. donc pour l'opération B نحتفظو بنفس les propriétés ديال البويسونس. دونك هنا غنجمع اللي عندهم نفس لا باز، يعني لي A بوحدهم و لي B بوحدهم ونخدم عادي. دونك هاد المقام هذا نتين عند A يولي A au carré مادام عندي برودوي، يعني عندي الحق نفرق على b à la puissance moins 3 b à la puissance n à la puissance m، يعني نستعمل الغولاسيون هذه هي b à la puissance 6، يعني هي 3 multiple ندير 3 multiple 2 في b au carré في a. نجيب هاد b هادي au carré لهنا و نفرق عاوتاني a au carré مادام هادشي كلشي برودوي نفرق 1 sur b. نستعمل هاد الغولاسيون ديال هاد 1 sur b لحقاش قلت لكم راه كل واحد وكيفاش غيجاوب. دونك نستعمل هاد الغولاسيون هادي غندير هي b à la puissance moins 2 في a à la puissance moins 4 في b à la puissance 4. هاد a هادي à la puissance 2 نجيبها لهنا.
دونك كملوا on continue. دونك a à la puissance 1 يعني ندير الفرق ديالهم 2 في b à la puissance moins 3 هادي 6 غتولي بلس 6 مادام عندي البرودوي multiple b2 moins 2 في a 2 sur a à la puissance 2 multiple b à la puissance moins 2 نزيدوها هاد 4 بلس 4 مادام كلشي برودوي هادي هي تولي a à la puissance moins 4 moins 2. دونك اش غندير دابا؟ دونك نسامبليفي هي 1 moins 1 multiplié b à la puissance 3 multiplié b à la puissance 0 اللي هي 1 أي عدد الصفر يساوي 1 multiple a sur a à la puissance 2 b 2 multiple a à la puissance moins 6. نكمل نجمع اللي عندهم عاوتاني نفس لاباز نستعمل ديك الغولاسيون a à la puissance n fois a à la puissance n moins 1 نزيدو هاد ان اللي كاينه هنا بلس 1 multiple b à la puissance 3 عاوتاني هادو 2 moins 6 في b à la puissance 2 ouais هذا 0 يعطيني 1 يبقى لي b à la puissance 3 sur a à la puissance 4 sur b à la puissance 2 اللي غتساوي لنا قلنا إلا عندي هذا نيجاتيف يرجع للفوق يولي a à la puissance 4 multiple b à la puissance 3 sur b à la puissance 2 اللي هي a à la puissance 4 في b à la puissance 3 moins 2 لقاش عندهم نفس لاباز اللي هي a à la puissance 4 في b. دونك هادي هي الريزلتا فينال دو لوبيراسيون سي. دونك هنا سي يعني حاولنا نخدمو على شكل لي برودوي a à la puissance n à la puissance m وحاولت نجمع بين لي باز ديفيرونت. دونك هنا اش غتساوي؟ دونك هي a او كاري مادام b و a ماشي ديفيرونت في لاباز يمكن نفرق ديك على puissance 2 ندير موان 3 على puissance 2 sur a au carré tout carré a au carré sur b moins 2. بغيت نخدم بهاد لا غولاسيون هادي. دونك هي a à la puissance 4 1 sur b b à la puissance 4 tout carré على a au carré tout carré. دونك نكملو له علاقة نستعملو هاد العلاقة اللي قلت لكم. دابا هنا عندي a à la puissance n à la puissance m. دونك نحتفظ a au carré نجيب هاد a اللي في المقام من عند هادي. دونك هي a à la puissance 2 fois 2 b moins 3 multiple 2 يعني عندي a أس n أس m كندير البرودوي a à la puissance 2 multiple نطلع هذا للفوق غتولي بوزيتيف لقاش عندنا العلاقة كتقول 1 sur a à la puissance n هي 1 a à la
بويسونس موان ان، مادام هي اصلا موان مع موان يولي بوزيتيف. سور ا على بويسونس 4 ميم شوز نطلعوها هادي تولي موان 2. b à la puissance 4 fois 2, a à la puissance 2 fois 2 égale, on simplifie, et a à la puissance 2 sur a à la puissance 4, b moins 6, a au carré, b au carré, donc a à la puissance 4 multiple b moins 2, b à la puissance 8 à la puissance 4. donc دابا نشوف اللي عندهم نفس لا باز. عندي هادي عندهم نفس لا باز، دونك غندير الفرق، هي ا او كاري موان 4، هادي بي مجمعة مع بي الاخرى هي موان 6 بليس 2 ا او كاري a au carré à la puissance 4, b moins 2, b à la puissance 8، نطلع هادي الفوق تولي a moins 4. وي نحاول نسامبليفي كتر، دونك هي a moins 2 نجمعها مع 2 تولي بليس 2 multiple b moins 4 sur نجمع اللي عندهم نفس لا باز 4 moins 4 multiple b moins 2 plus 8 اللي هي هادي 1 a à la puissance 0 هذا يعطينا 1 ميم شوز هنا 0، دونك كتبقى لنا b moins 4 sur b à la puissance 6 اللي هي b moins 4 moins 6 اللي هي b moins 10 اللي هي هتولي هي فينالمون يولي مادام الأس نيجاتيف هتولي هي 1 sur b à la puissance 10 هنا إيكال. هادي هي الريزلتا فينال هنا إيكال. دابا كملنا التمرين الأول، غنكملو التمرين الثالث باش نساليو السلسلة إن شاء الله. نلقاكم إن شاء الله في تتمة التمارين الجاية إن شاء الله.